والله عما وصلنا المقبرة عما وصلنا وذيك المقبرة وذولاك عما ما بيهم عدل ويردنا الوطن بصاحت بالحرم قوما مشنا لعند اللي تكفلنا من أهلنا عما نريد يقوم ويردنا الوطن ومثل ما جابنا بينا يتوزن يا بزينب والحرم كلين تعنى نشاطل عالقم وعالقبر قعد يا بقام ونت الثقلة يونين وحمام التاح من عدهن تعلم يا بوصاحك اقعد يا راعي العلم والجود والله والجود وشوف متن من صياطهم السود يا بوشوف من الاحبال اشعال الجنود بقت لليوم من ينضح الدم اما رملة خاطئ ولد القاسم يا ابن اريد افك القبر النمت بيه والله النمت بيه وبيه كردك الفو بيه كرد وصي يا بيا قبر جاسم عينك عليه بتراب لحدك لا تغطي والله ما يحمل ابني واخاف يا عظيم واما ليلى عندما نظرت الى قبر ولدها علي تقل جيت ترد فك القبر بيده وانظر لعد حالة وليدي والله فقد الوليد بزور ايدي عز عليه وهلال عيدي سعد الله قلب زينب سلام الله عليها بأي حال رجعت إلى كربلاء بأي حال رجعت إلى قبر الحسين سلام الله عليه تقل أخويا جيتك وجبت الراس وياي والله وياي من السبي وكانت بيه سلواي وهسه يا اخويا صار من واي اشكي لك احوالي يمه مشاي وانا يا اخويا وشوف عيون الشيب بردانك دموع عيناي والله انخاك ما تنعب النخواي النخواي معذور يا المذبوح الماي
تقول له خويا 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 اجينا وعلى قبرك قعدنا وننخاك يا عزنا وضمدنا. هاي المحامل قوم ردنا لأرض المدينة وطن جدنا مناسب الغربة تردنا. ماذا قالت زينب سلام الله عليها؟ قالت لو ان القبر ينكشف بابه لجيمن عليه وانقل تراب. والله صلي الولي واسمع جوابه واكتب عليه واكثر عتابه. والله واكثر عتابه. تقول له خويا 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 عسجيتك و40 ليلة فارقيتك. خويا تقعد يا خويا يا ابن امي. جنبك سيد جنبك. ما تاخذها لغاد. يلا ابو هاشم يلا العب. خليه يروح. لا تعور. الله يحفظكم ان شاء الله سيدنا. الله يحفظكم. هذا طبعا جدتكم زينب سلام الله عليها. تقول له اخويا فيك دمعة تبكي على الحسين. شوف زينب سلام الله عليها. اي والله تقول له يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين يا مقبرك لفين. والله اريدك تقعد على التراب. تجي هنا تقعد على التراب. اقعد. اريدك شوي اذلك دمع على زينب المصرات. اقعد على التراب وانا هم راح انزل واقعد وياك على التراب. اي والله نريد نطلع للحسين. اريد اقعد على التراب. الواسي زينب ام المصرات سلام الله عليك يا زينب. ايوه شلون المجلس على التراب مثل ما قعدن بنات رسول الله على التراب. اقعد على التراب. شلون زينب هاي ام المصر. زينب سلام الله عليها. يوم اللي الحادي اجى الامام زين العابدين قال له يا ابن رسول الله هذا الطريق يؤدي الى المدينه وهذا الطريق يؤدي الى كربلاء. اي طريق نسلك يا ابن رسول الله؟ واذا بالامام زين العابدين اشار على عمته زينب عندما سمعت بارض كربلاء قالت عم قل للحادي يعرج بنا الى كربلاء. لما سار الطعن الى كربلاء وصارت القبور قريبة قال عم وصلنا المقبرة عم وصلنا المقبرة عم وصلنا وديت المقبرة وطلعت عم ما فيهم عدل وردنا الوطن. والله ما فيهم عدل قلنا خويا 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 زينب السالف ويا الحسين من على ظهرنا. والله عمت عيني عليك يا زينب يا بتليل
حالي زاد حالي السلفين ويا الحسين من على ظهر الناقة تقول اخويا اخويا تسند غايبة والسجين تحت التراب يا اخويا تقول اخويا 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 انا زينب جيتك يوم الاربعين واذا بزينب سلام الله عليها يا رمت بنفسها على القبر الشريف وصاحت وحسينا نور عيني يا حسين انا زينب وصار لي 40 يوم مفارقتك يا ابو علي تقول اخويا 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 وابعدوا يا زين هذا يا اخويا اخويا يا ابو علي تقول اخويا ما لايق عليك ما لايق عليك يا ذاب الحزن ما لايق عليك اخويا وخل حاجيك خل حاجيك بعيد يا اخويا وخل حاجيك اخويا يا ديك يا ديك حار التراب يا اخويا يا ديك اخويا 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 بعشري تقول له يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين يا مقبرك لفين اخويا يا حسين يا مقبرك لفين وحسبنا اخويا ضيوف جينا تقول له اخويا قعدت وشوف الصار بينا من يومك لهذا 40 والعين يا عزمه ولينا ما لحظبها من بجينا يا تقول له اخويا ومن اليسر خويا وسبينا يمك خواتك يا مسكين يا عودت مهضومة وحزينة يا عودت مهضومة وحزينة تنشد على القطعة ويمين والله يمينه يقوم ويردها للمدينة هو اللي يتكفل الضعينة شكل تقول اخويا جيتك وجبت الراس وياك عين عليك يا زين ترجعين وتجيبين راس الحسين تقول اخويا جيتك وجبت الراس وياك
خويا من الزبي وكانت بي سلوايا